السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، واهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة ان شاء الله هشرح فيه معاكم مفرش سرير او بطانية بيبي على شكل العيون. تصميم جديد ورائع ومميز وحصري لسه محدش نزله خالص. وكمان هنستخدم فيه وحدة سهلة جدا ومميزة وشرحناها مع بعض اكتر من مرة، بس بصراحة حبيت اشارك معاكم التصميم في منتهى الجمال والروعة والشياكة. هنستخدم للمفرش بتاعنا النهاردة خيط صوف متوسط السمك، وطبعا الوحدة كلها لازم يكون الالوان بتاعتها بنفس السمك. هستخدم الاسود وهستخدم اللون الازرق الفاتح وهستخدم الابيض والازرق الغامق. زي ما انتوا حابين تعملوا درجات الالوان دي مفيش مشكله، لكن المهم من الاساس ان درجات الالوان دي او الالوان دي هي طبعا اساس المفرش بتاعنا النهارده. هنستخدم خيط صوف متوسط السمك مع ابره رقم 3.5 ملم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم، نستبعد بس بقيه الالوان ونبتدي نشتغل باللون الاسود لان هو طبعا لون نن العين، واتمنى طبعا ان هو يكون واضح لان انتوا عارفين ان الاسود لا بديل له طبعا في المفرش، وانا عارفه طبعا ان هو بيكون مش واضح قوي، بس ان شاء الله يكون الشغل باين وواضح معانا. هسيب مسافه من الخيط زي ما احنا شايفين وابتدي الف على ايدي دائره سحريه على 2 من الاصابع. باجي بلف الخيط بتاعي بالشكل ده والف خلف الاصابع وباجي تاني هنا للامام، وبس مش باجي بقى بجيب الخيط جنب بعض، لا بجيب الخيط عكس بعضه زي ما احنا شايفين والفه تاني للخلف. هرجع الف ايدي الناحيه التانية وهاجي انا عندي هنا طبعا اتكون لي حلقتين، الحلقه الاولى والحلقه التانية. هدخل بالابره بتاعتي تحت الحلقه الاولى واكون فوق الحلقه التانية، اسحبها تاني من تحت الحلقه الاولى. هلف ايدي الناحيه التانية وابتدي اخرج الخيط من على ايديا، بس اتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه. طرف الخيط الصغير بحافظ عليه لان هو اللي بيقفل لي الدائره السحريه في النهايه، اما طرف الخيط المتصل بالبكره برفعه بالشكل ده وببتدي اقفل الدائره السحريه بتاعتي. طيب لما بنيجي نقفل الدائره السحريه بقفلها بسلسله، يعني انا معايا حلقه على الابره بلف الخيط وبخرج منها بالشكل ده بكون عملت سلسله. طيب السلسله دي بتقوم مقام دورين عندي، الدور الاول هي قفلت لي الدائره السحريه، والدور الثاني انا بعتبرها واحده من العدد اللي هرتفعه لسلاسل الارتفاع للغرزه الاولى، وهي طبعا غرزة العمود بلفة. يعني فاضل لي كمان سلسلتين ارتفاع، لان ارتفاع غرزة العمود بلفة بتكون 3 سلاسل، 2 3، وهعتبرها اول غرزة عمود بلفة موجود معايا في نفس الفراغ. طيب داخل نفس الفراغ هشتغل كمان 11 غرزة عمود بلفة، وطبعا العمود بلفة كلنا عارفينه، لكن نعيد شرحه تاني بسهولة كده وببساطة. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، بلف مرة واحدة لانه عمود بلفة واحدة زي ما احنا عارفين على حسب ما الباترون بيكتب لنا. بيبقى بقى معايا كده حلقتين، الحلقة الاساسية واللفة الواحدة اللي انا لفتها. هدخل بقى تحت الفراغ بتاعي في الدائرة السحرية، في منتصف الدائرة السحرية او سنتر الدائرة، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين 1 2، اتبقى معايا 2 هلف الخيط واخرج منهم 1 2. كده بقى معايا كام عمود يا بنات؟ ال3 سلاسل انا بعتبرهم عمود وده كمان عمود. نكمل بقى كمان بعد دول 10 عمود بلفة. تاني بكرر العمود بلفة، بيكون معايا على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة، اصبح معايا حلقتين. هدخل الفراغ بتاعي اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج من حلقتين. يبقى كده معايا 1 2 3 4 5 6. طيب سنتر او مركز دائرة واسع كده ومش عارفة اشتغل، هاجي للخيط الصغير ده وهبتدي اشده، هضيق مركز او سنتر الدائرة. احنا قلنا 1 2 3 4 5 6. تاني بنعيد عشان اللون طبعا الاسود انتوا عارفين بيبقى شكله ايه. 1 2 3 4 5 6 مظبوط. 7 8 9 10 11 12. لكن في رقم 12 هرجعه تاني ليه يا بنات؟ طب ليه يا رندا بترجعي؟ علشان خاطر هبتدي اضيف اللون الجديد. نبعد بقى اللون الاسمر شويه، عفوا انا هدزت لكم الكاميرا، وهبتدي اجيب اللون اللي هو الزهري الجميل ده. هجيب بقى اللون الجديد بتاعي، هسيب منه مسافه والفه حلقه على هوا بالشكل ده، وهدخل بالابره بتاعتي داخل الحلقه، الف الخيط واسحبه منها، وطرف الخيط بشده بقى في العقده البدايه واسيب الحلقه دي زي ما احنا شايفين. طيب هلف الخيط بقى في العمود رقم 12، هدخل فراغي
اسحب الخيط واخرج معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2. قبل ما اكمل الحلقتين شايفين بقى طرف الخيط وسنتر او مركز الدائره، بشد خالص بالشكل ده، بقفل المركز بتاعي زي ما احنا شايفين مفيش فيه اي فراغ. هاجي دلوقتي الحلقتين بتوعي دول هسحب الحلقه، هسيب اللون الاسود بقى في الخلف واسيبه، اسيب منه مسافه مثلا 10 سنتي، هبتدي اشتغل عليه حبه، وبعد كده بعد ال10 سنتي دول هقص الخيط وابتدي اعمله بابره التنظيف. هسحب الحلقه دي من الحلقتين الموجودين عندي على الابره، بكده بكون خلصت العمود رقم 12 وابتديت اللون الجديد بتاعي. انا محتاجه بقى الخيوط دي هجيبها هنا عندي في الخلف وابتدي اشتغل عليها اللي هي الزياده كلها. هاجي بقى فين، انا عندي طبعا الثلاث سلاسل ارتفاع 1 2، في رقم 3 بدخل، عايزه اخلي معايا، بصوا بقى كل الخيوط الزياده دي هخليها معايا عندي على الابره، والف الخيط واخرج منهم واخرج كمان من الحلقه اللي معايا على الابره. طيب في نفس المكان اللي انا فيه يا بنات هرتفع بسم الله كده 1 2 3، واعتقد خلاص بقى كده اللون هيبتدي يبان معانا، وابتدي اشتغل. انا طبعا فوق كل غرزه هشتغل مرتين، يعني هعمل تزايد على كل الغرز. طيب اول غرزه انا كده في المكان اللي انا واقفه فيه دوت خلاص اشتغلت ايه 3 سلسله واعتبرتهم عمود بلفه. تاني هلف الخيط وفي نفس الفراغ هو هدخل الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، وكده بكون اشتغلت 2 عمود بلفه في نفس الفراغ. طيب هروح بقى للعمود للفراغ اللي بعده تحت حرف الفي، هو طبعا مش باين بس في السطر اللي فوق هوريه لكم شكله ايه. بدخل تحت حرف الفي او فوق كل غرزه، وبخلي معايا اطراف الخيوط زي ما احنا شايفين، الف الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. تاني في نفس الفراغ زي ما احنا شايفين هدخل واشغل كمان عمود بلفه، واعمل تزايد على كل الغرز اللي بتقابلني، يعني كل غرزه بشتغل فوقيها مرتين. تالت غرزه عندي بشتغل فوقيها 2 عمود كده، 1 تاني في نفس الفراغ 2، لغايه ما بينتهي طبعا الراوند بتاعي بشكل مضاعف. فوق كل غرزه بشتغل غرزتين، انا كان معايا تحت 12، فوق هيكون العدد معايا هنا 24. هكمل بقى الراوند بتاعي كله بتزايد فوق كل الغرز وارجع له. رجعت لكم كده وانا في الغرزه رقم 12، نبتدي نشتغلها مع بعض. 1 2 هخرج من حلقتين واخلي الحلقتين التانيين بس قبل طبعا بنبتدي نعد مع بعض كده، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 هي اخر غرزة بتكون معايا في الراوند بتاعي. كالمعتاد خلاص بنجيب بقى الخيط بتاعنا الجديد، بلفه حلقة على الهوا بالشكل ده، وبعد كده بدخل داخل الحلقة الف الخيط واخرج منها، اقفلها عقدة بداية، اسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة، واروح لثالث سلسلة ارتفاع 1 2 3 بدخل فيها، وباخد معايا اطراف الخيوط بقى كلها اللي انا مش بشتغل بيها زي ما احنا شايفين. بصوا هتبصوا تلاقوا السطر طبعا الاول كله نظيف مفيش حاجة باينة فيه. ليه؟ لان احنا بنشتغل على الخيوط كلها خلف الغرز بتاعتنا، وبعد كده اسحب بغرزة منزلقة. طيب السطر اللي احنا جايين عليه دوت هيكون عندي غرزة بدون تزايد والغرزة التانية فيها تزايد، يعني هشغل في غرزة مرتين والتانية مرة واحدة بس. طيب هنرتفع بسم الله كده 1 2 3، وهعتبر ان الغرزة الاولى عندي بدون تزايد، يعني مش هشغل فيها مرة تانية، هي بس عمود واحد بس، والف الخيط وادخل بقى ايه، انا اشتغلت هنا خلاص هسيب بقى دي واروح للغرزة التانية. الغرزة التانية زي ما احنا شايفين يشيل بس الخيوط دي عشان تشوفوا. لما باجي اشتغل بشتغل في الفراغ الصغير ده اللي بيكون فوق كل غرزة، الفراغ الصغير ده مش الفراغ اللي جانب الغرز، لا الفراغ اللي تحت حرف الفي. طبعا حرف الفي بيكون عندي ضلع امامي وضلع خلفي، فرونت لوب والباك لوب بيكونوا عندي الاتنين على الابرة، وهخلي معايا كمان اطراف الخيوط زي ما احنا شايفين. هلف الخيط واخرج، الف الخيط طبعا معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم. اول واحدة بدون تزايد، تاني واحدة هيكون فوقيها تزايد، يعني بشغل فوقيها مرتين. اللي جايه بدون تزايد هتبقى واحده بدون تزايد واحده فيها تزايد، واحده بدون تزايد واحده فيها تزايد، دي هتبقى 1 دبل كروشيه عمود بلفه 1، هنا 2 دبل كروشيه 2 عمود بلفه في نفس الفراغ، وكل السطر بتاعي بيكون مره عمود وبعد كده 2 عمود، عمود 2 عمود، عمود 2 عمود، وهكذا. هنا طبعا اشتغلت عمود، اذا هنشتغل هنا 2 عمود.
في النهاية بيكون عندي يا بنات زي ما احنا شايفين 36 غرزة، لان عدد الغرز البداية هو العدد اللي بيزيد معايا في كل راوند من سطور، في كل سطر من سطور الدائرة. يعني لو ابتديتي ب6 غرز هم ال6 اللي هيزيدوا معاكي في كل سطر، لو ابتديتي ب12 هم ال12 اللي بيزيدوا معاكي في كل سطر. بكمل بقى الغرز بتاعتي كلها فوق كل غرزة، مرة في بدون تزايد ومرة في تزايد، يعني مرة بشتغل مرة ومرة بشتغل مرتين زي ما احنا شايفين، عمود 2 عمود عمود 2 عمود، وهكذا طبعا حتى نهاية الراوند. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين في اخر غرزة. طبعا الغرزة اللي قبلها كانت عمود واحد، اذا اخر غرزة هكون عندي 2 عمود. كده 1 تاني في نفس الفراغ 2، لكن في اخر حلقتين من العمود الاخير بسحب حلقتين بس، والحلقتين التانيين بسحبهم باللون الجديد. دلوقتي هنبتدي نكون المربع بتاعنا. طيب بنسيب مسافة من الخيط زي ما احنا شايفين، وبلف حلقة على الهواء، بدخل في الحلقة بتاعتي اسحب الخيط واخرج. طرف الخيط طبعا بشده بقى في العقدة البداية، بسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. في النهاية بطلع لثالث سلسلة ارتفاع، بدخل فيها وبخلي معايا اطراف الخيوط ابتدي اشتغل عليها لغاية ما اخفيها، واسحب بغرزة منزلقة من الحلقة الموجودة هنا والحلقة اللي عندي على الابرة. في نفس المكان هرتفع 1 2 3 وهعتبره عمود بلفة. طيب العدد اللي فضل معايا 36 غرزة، المفروض ان انا اقسمه على 4، وبالاضافة طبعا الاربع زوايا بتوعي. يبقى هنشتغل 8 عمود بلفة، وده اولهم. يبقى كده ده 1 2 3 4 5 6 7 8. كده بنات اشتغلنا كام عمود؟ اشتغلت 3 سلاسل ارتفاع وبعديهم 7 عمود. اصبح العدد معايا 1 2 3 4 5 6 7 8. دي كده اول مجموعة معايا او اول جانب من جوانب المربع بتاعي. طيب هنلف الخيط بقى، وفي الغرزة اللي جاية دي هعتبرها زاوية. الزاوية بتاعتي بنشتغل فيها ايه؟ 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود. هندخل بسم الله كده 1 عمود، تاني في نفس الفراغ عمود يبقى 2 و2 سلسلة 1 2. ولو حابين المربع طبعا يكون اوسع شوية هتزودوا سلسلة كمان، بس انا شايفة ان سلسلتين كافيين جدا. تاني في نفس الفراغ هو بعد سلسلتين هدخل اشتغل 2 دبل كروشيه. كده 1 تاني في نفس الفراغ 2. شايفين يا بنات احنا كده بعد ما كنا دائرة ابتدينا ناخد شكل المربع بتاعنا. طبعا اللي هنبتدي نعمل وحدات ونشبكها. طبعا في البداية انت بتشغلي يعني بتخلصي العيون كلها مرة واحدة، وبترجعي تعملي المربعات بتاعتك اللي هو طبعا السطر الاخير منه المربع، وبعد كده بتبتدي بتشبكي بغرزة المنزلقة. هو طبعا احسن وافضل طريقة تشبكي بيها المربع ده، او طريقة الابرة والخيط. وطبعا احنا شرحنا مع بعض اكتر من مرة طريقة المنزلقة ازاي بنشبك بيها، وهقولها لكم دلوقتي طبعا ايه نظري كده احنا ماشيين. هرجع بعد الزاوية بتاعتي هشتغل 8 عمود بلفة. 1 2 3 4. الفراغ يا جماعة اللي بنشتغل فيه اهو واضح هنا في اللون الابيض جدا. الفراغ الصغير ده بدخل تحت منه بيكون عندي حرف الفي كامل على الابرة. كده 5 1 2 3 4 5 مظبوط. 6 7 8. والجاية هتكون زاوية. الزاوية بنشتغل فيها 2 عمود بلفة سلسلتين 2 عمود في نفس الفراغ. كده 1 2 1 سلسلة 2 سلسلة تاني في نفس الفراغ 1 2 في نفس الفراغ. يبقى اشتغلت 4 عمود وسلسلتين في فراغ واحد بس،
وبكده بكون كونت الزاوية التانية زي ما احنا شايفين، وبدأ يتحول معايا الشكل الدائري او شكل العيون بتاعنا الى شكل مربعات. بكرر بقى 8 عمود، يبقى 1 2 3 4 5 6 7 8، واللي بعدها هتكون زاوية فيها 2 عمود سلسلتين 2 عمود، وهكذا 8 غرزة عمود بلفة، والغرزة الأخيرة هيكون فيها الزاوية بتاعتي. طبعا هكمل المجموعة دي والزاوية بتاعتها والمجموعة دي، وارجع لكم نكمل الزاوية الأخيرة مع بعض زي ما احنا شايفين. واعتقد ان شكل الوحدة بتاعتنا بدأ يبان ومميز وشكله جميل قد ايه. رجعت لكم تاني وبعد طبعا ما اشتغلت الزاوية اللي احنا سبتكم فيها، وبعد كده 8 عمود بلفة. في اخر غرزة عندي هدخل وهشتغل زاوية جديدة مكونة من 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود كده، 1 2 2 سلسلة 1 2، تاني في نفس الفراغ 1 2. ما غيرتش اللون في السطر دوت، لان خلاص انا بعد كده السطر ده والسطر اللي بعده ممكن كمان، يعني هما بيكونوا سطرين بس بعد الالوان بتاعتي، اسود اللبني الفاتح او الازرق الابيض، بعد كده 2 لون باللون اللي هو الكحلي دوت. تحبوا تخلوه 3 مفيش مشكلة، هتوسعوا شوية يعني قطعة المربع، لكن لو هتمشوا بنفس العدد اللي انا ماشيه هو هيكون سطرين بس باللون الاخير زي ما احنا شايفين. 1 2 في تالت سلسلة ارتفاع بدخل وبعمل غرزة منزلقة زي ما احنا شايفين في نفس المكان اللي انا واقفه فيه. طبعا بصوا بقى، انا عايزه اقول لكم على حاجه، انا بشتغل فوق كل عمود عمود يقابلني. دلوقتي المجموعه بتاعتي هنا بقت كام؟ السطر الجاي ده المفروض المجموعه الواحده هتكون كام؟ انا الزوايا اللي هي طبعا فوق السلسلتين الاربعه بشتغل فيهم زي الزوايا اللي تحت بالظبط، كل زاويه بتقابلني بشتغل عمودين سلسلتين عمودين في نفس الفراغ فوق السلسلتين دول. اما بقيه الاعمده هنعدهم. بصوا انا بعد منين بقى؟ المفروض ان دي كانت الزاويه بتاعتي، العمودين دول كانوا مع الزاويه دي، والعمودين التانيين اهم. العمودين دول هيشتركوا مع الاعمده دي، والعمودين اللي على اليسار هيشتركوا مع المجموعه دي، ونفس الشيء العمودين اللي في الزاويه دي هيجوا هنا مع دول، والعمودين اللي هنا هيجوا مع دول. طيب احنا كان معانا 8، هنزود عليهم 4، 2 من هنا و2 من هنا، يبقى كام يا بنات؟ نعد بقى مع بعض: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. يبقى هنشتغل من فوق 12 عمود بلفه فوق ال 12 عمود بلفه، ولما اجي للسلسلتين بشتغل زاويه جديده مكونه من عمودين سلسلتين عمودين. طيب انا واقفه هنا دلوقتي، المفروض ان انا العدد بتاعي هنا هيبقى 10، ولسه الاتنين بتوعي دول ايه؟ هيكونوا يمين الشغل واحنا بنمشيش يمين. طيب هيكملوا امتى؟ لما اخلص الراوند بتاعي كله واوصل بعد ما اخلص الزاويه هنا هلاقي العمودين دول هيتبقوا عندي، هشتغلهم وبعد كده هقفل السطر بتاعي. يعني برتفع من نفس المكان اللي انا فيه 1 2 3، وبعتبره اول عمود فوق اول عمود تحت، وبشتغل عمود بلفة على كل عمود يقابلني. كل الاعمدة اللي بتقابلني دي هشتغل عليها عمود بلفة لغاية ما اوصل للسلسلتين بتوعي. كده 2 3 لغاية ما بوصل الى اخر عمود، كده 10. يبقى انا ارتفعت 3 سلاسل ارتفاع واشتغلت فوق كل عمود عمود زيه، وصلنا للسلسلتين اهم. السلسلتين دول بشتغل فيهم زاوية 2 عمود بلفة 2 سلسلة 2 عمود داخل نفس الفراغ. بقى كده 1 عمود 2 عمود في داخل نفس الفراغ 2 سلسلة 1 2، تاني في نفس الفراغ 1 تاني 2. ابتدي بقى المجموعة بتاعتي دي. المجموعة بتاعتي دي كاملة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 غرزة عمود بلفة بشتغلها فوق 12 غرزة عمود بلفة. بنبتدي طبعا اول غرزة عمود بلفة اهي، الفراغ بتاعها اهو ممكن يكون مستخبي تحت الاعمدة، ناخد بالنا منه. بدخل واشتغل عمود فوق كل عمود يقابلني زي ما احنا شايفين لغاية ما بوصل الى الزاوية، عمود فوق كل عمود لغاية الزاوية. فوق السلسلتين بشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود، ارجع اعمدة فوق الاعمدة وفوق الزاوية 2 عمود سلسلتين 2 عمود، اعمدة فوق الاعمدة والزاوية 2 عمود سلسلتين 2 عمود. هكمل لغاية اخر عمود هنا وارجع لكم في الزاوية ونكمل الراوند مع بعض. رجعت لكم تاني وكده وصلنا للزاوية الاخيرة بعد ما اشتغلت 12 عمود بلفة. داخل الزاوية بدخل اشتغل 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود 1 2 1 2، تاني في نفس الفراغ 1 2.
اتبقى لي ايه يا بنات؟ اتبقى لي الاتنين عمود بلفه لتحت اللي كانوا تحت، اللي هما هيكملوا لي المجموعه بتاعتي اللي فوق دي. هدخل واشتغل فوق كل عمود منهم عمود كده، 1 2. في النهايه باجي عند تالت سلسله ارتفاع بدخل وبقفل بغرزه منزلقه زي ما احنا شايفين كده. المربع بتاعي بيكون اكتمل زي ما احنا شايفين بزواياه الاربعه، لكن طبعا كان بدايته عباره عن دائره زي ما احنا شايفين. هتكتفي بالسطرين اوكي مفيش مشكله، هتزودي سطر او اكتر تاني بعد كده هترتفعي من نفس المكان اللي انت فيه 3 سلسله وتكملي على كل عمود عمود، وبعد كده في الزاويه تشتغلي 2 عمود 2 سلسله 2 عمود وهكذا اعمده. وفي الزاويه بس بزود التزايد بتاعي بيكون هو في مكان السلسلتين، بيكون دايما فوقيها 2 عمود 2 سلسله 2 عمود زي ما احنا شايفين. من نفس الوحدة اللي شرحناها مع بعض في اكتر من فيديو، كونا اكتر من تصميم واكتر من شكل، في كلهم في منتهى الجمال والروعة، لكن كل واحد فيهم بيكون ليه شكل مختلف واسلوب مختلف في طبعا عدد سطوره، في طريقة تكوينه، في حاجات كتير قوي شفناها في الفيديوهات اللي فاتت. اللي شاف الفيديوهات اتمنى طبعا ان هي تكون عجبته، واللي ما شافش الفيديوهات برضك اتمنى ان هي تنول اعجابه. اتمنى ان الوحده بتاعتي النهارده برضك تنول اعجابكم، وزي ما قلت لكم هنشرح بس نظري كده طريقه التشبيك. لما باجي بشبك بطريقه غرزه المنزلقه، لو هشبك بالخيط والابره يا بنات انا دايما بفضل المنزلقه وطريقه الابره والخيط بشبك مش على وش الشغل، لا بخلي الشغل بتاعي الوشين قدام بعض وانا بشبك من على خلف الشغل. هنا بيكون عندي ضلعين، شايفين الضلعين بتوعي اهم. لما باجي اشبك باخد من عندي هنا الضلع الامامي من عندي يا بنات، مع اللي هو الفرونت لوب مع الباك لوب اللي هو الخلفي من الناحية التانية. بدخل بالشكل ده في الامامي، والخلفي من الناحية التانية بردك بدخل فيه، وبعد كده الف الخيط واخرج منه من الحلقة دي ومن الحلقة دي زي ما احنا ايه عارفين. وطريقة التشبيك موجودة عندكم في فيديو في القناة، اتمنى ربنا تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. ولو مش هتشوفوا فيديو التشبيك نفسه، انتوا ممكن تشوفوا الوحدات اللي عملناها مع بعض بالوانها الجميلة، فيها اكتر من طريقة تشبيك. اتمنى يا رب ان هي تنول اعجابكم. مفرش النهارده في منتهى الجمال والروعه، ممكن تعملي منه سجاده ارض بردك هتكون جميله للناس طبعا محبين اللون الازرق، اللي كتير منكم طلبوا مني ان احنا نعمل حاجات باللون الازرق. اعتقد ان النهارده حطينا كل الوان الازرق في وحده واحده، يا رب تعجبكم. ما تنسوش بقى لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي وفكره جديده من وي، وفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.